السلام عليكم، اهلا بكم في قناتي سويت اند صور مع رنا. يا رب تكونوا بخير. لو اول مره تشوفوا فيديو من فيديوهاتي وناويين تشتركوا في القناه، وانتوا بتشتركوا في القناه فعلوا الجرس عشان توصلكم كل الاشعارات الخاصه بالقناه عندي. النهارده بقى هنعمل السمان مش الحمام. يا خبر ابيض على الجمال يا جماعه. يعني السمان فيه لحم هتاكلوا عن الحمام، هتحسوا انتوا بتاكلوا حاجه مسكره جدا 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 بجد حقيقي. بصوا، مشوي ومحشي اهو، رز زي الفل. شايفين المنظر عامل ازاي؟ وارخص من الحمام بكتير. بسم الله ونبتدي بقى. اول حاجه هنعملها وهو الحشو بتاع السمان بتاعنا. احنا هنجيب بصلايه، مش بصلايه بقى يعني، حطوا بصل زي ما انتم عايزين. انا كنت هنا مستخدمه جوزين سمان، فحطيت عليهم حوالي بصلتين كبار مبشورين، وهبتدي اديهم تشويحه على النار. يا دوبك ياخدوا كده لون خفيف، اروح على طول نازله بالملح والفلفل والبهارات بقى. البهارات هنا زي ما تحبوا يعني، يمشي جدا معاها مع الملح والفلفل. يمشي معانا رشه من الجنزبيل ورشه من القرفه وكمان كبيبه صيني وكمان توابل فراخ. كل التوابل دي تمشي جدا مع الحاجات دي كلها. هو اهم حاجه هو الملح والفلفل ورشه القرفه والجنزبيل. تمام. حطوا بقى كبيبه صيني، حطوا لو بودر، حطوا بهارات فراخ زي ما انتم عايزين. تماما. مسكت بقى الكبد والقوانص اللي موجودين في السمان، قطعتهم صغير جدا وهبتدي انزلهم يتشوحوا هما كمان. لو عايزين الرز يكون بتاعنا زي بتاع بره بتاع المحلات، فاحنا بنغمق البصلايه بتاعتنا علشان تخلي الرز معانا لونه غامق. انا ما بفضلش ان يكون لونه غامق، انا ما بحبوش كده بصراحه، فزي ما انتم عايزين، فمش مديه للبصله لون. بعد كده ابتديت انزل بالرز بتاعي. السمان يا جماعه بياخد معاكم حوالي من نص كوبايه لكوبايه الا ربع. السمانه الواحده بتاخد معاكم كده تقريبا من نص كوبايه لكوبايه الا ربع. هبتدي بقى اشوح الرز بتاعنا كويس، واتاكد ان هو اتغلف تماما بقى بالبصل والبهارات والسمنه والزيت بتوعنا والكلام ده كله. هروح نازله بالميه، بس هعمل حركتين. الحركه الاولانيه ان انا اللي هعملها نص مقدار الرز بتاعي هيبقى ميه، وكمان هسيبه على النار لمده 7 دقايق. اول ما تغلي الميه بتاعتنا هنغطي ونهدي ونسيبه لمده 7 دقايق بس، علشان انا مش عايزه الرز بتاعنا يكون مستوي للاخر. فالرز مش هيكون مستوي للاخر ازاي؟ هما بالحركتين دول. تمام. خلاص الميه بتاعتي نزلتها، غليت معايا. اتاكد بس ان مفيش حاجه لازقه معانا في الحله، لان انا الحله بتاعتي ستانلس. تمام كده. هروح بقى اول ما تغلي اغطي اهدي واسيبهم زي ما قلت لكم 7 دقايق، وده هيكون شكله بعد ال7 دقايق. بصوا عامل ازاي. طبعا هو ما بيكونش مستوي ومش واخد الميه بتاعته الكافيه ولا السوا بتاعه الكافي. حلو الكلام. هجيب بقى السمان بتاعنا واطلع شويه الرز واسيبهم لغايه ما يبردوا. السمان اما تحطوه في محلول نقع، او تغسلوه عادي كده بالميه وتشطفوه كويس جدا وتنضفوه. ما بيكونش فيه زفاره، طالما جايبينه من مكان نضيف ما بيكونش فيه زفاره. هبتدي بالظبط زي الحمام، ابتدي اسلك كده الجلد بتاعي كويس علشان قبل ما احط الحشو يبتدي يدخل معانا الحشو بمنتهى السهوله والسلاسه. بس بالراحه جدا زي ما احنا بنشتغل في الحمام، نكون حريصين جدا جدا واحنا شغالين في السمان برضو. تمام. ولو ان انا ساعات بحس ان جلد السمان اتقل شويه من الحمام، يعني مش زي الحمام كده ورقه اهو. طبعا خلي بالكم في محلات بتبيع الحمام السمان على انه حمام. تعرفوا منين ان السمان مش حمام؟ الرجلين. بصوا الرجلين هنا صغيره ازاي. رجلين السمان بتبقى قصيره، رجلين الحمام بتبقى طويله. ده اهم حاجه انا لاحظتها بصراحه يعني. طبعا انا لما كنت بشوي البصل للرز صفيت منه شويه الميه بتاعته وحطيت عليها ملح وفلفل، وهبتدي اتبل السمان بتاعي. المفروض ان انا بتبل السمان لغايه الرز ما ياخد ال7 دقايق بتوعه. طبعا دي برضو حركه اختياريه ليكم، بس بصراحه بتفرق في التطعيمه معاكم جدا، بتحسوا كده في طعم حلو. هبتدي بقى ايه، احط كده ميه البصل بالمعلقه كده وبالراحه طبعا وانا شغاله كويس جدا. وابتدي احط ميه البصل بتاعتنا. تمام. سيب بقى تكون، طبعا المفروض ان انا اكون طلعت الرز عشان يبرد، علشان ابتدي احشي بيه. ما بنحطش الحشو رز سخن ابدا، خلي بالكم. هنبتدي بقى نجيب السمان بتاعنا ونبتدي زي الحمام بالظبط نحشي الاول البطن كويس جدا، وبعد كده هنبتدي نحط تحت الجلد او العكس، يعني براحتكم اللي يريحكم.
بمعلقة بقى بايديكوا زي ما انتم عايزين. بصوا شايفين اهو. ابتدي بقى ايه، احط الحشو بتاعي في البطن مكدس، انما في الجلد ما تحاولوش تكدسوا عشان ما يفرقعش بينكم، تمام؟ لكن في البطن ما تقلقوش، هو هيستوي. ميزه الحمام عن السمان ان الحمام بياخد ساعه الا ربع سوا، السمان تلت ساعه بالظبط وبيكون استوى معاكم. متحطوش اكتر من كده عشان بيفرقع. ابتدي بقى عند الجلد اهو زي ما احنا شايفين، ابتدي بقى ايه، ادخل كده وابتدي احشي، وبالراحه طبعا، واضغط كده عشان اوزع الرز معايا كويس واتاكد ان هو بقى تمام معايا جدا. بصوا شايفين شكله اهو. ونفس الحكايه في الرقبه برضه، هبتدي احط الحشو بتاعنا علشان بالظبط كاني بعمل حمام. والله يا جماعه اللي هيجرب السمان محشي لا يمكن ياكل الحمام تاني ابدا. انا بعتبر ان الحمام اهدارا لكل حاجه، اهدارا للمال وللصحه وللوقت. انما السمان اولا ارخص بكتير، يعني الجوز ب80 دلوقتي تقريبا او 85، الحمام الجوز ب170 جنيه تقريبا او 190 على حسب المنطقه. اللحم مكدس، لحم مكدس، لحم بمعنى الكلمه، هتحسوا ان انتوا كلتوا فعلا حاجه. وكمان الوقت ما بياخدش مننا وقت نهائي نهائي نهائي، تلت ساعه بالظبط وبيكون خلاص هو اتسلق وبقى معانا زي الفل. انا طبعا بتاكد هنا ان هو خلاص كده تمام، اتحشى كله وبقى مظبوط معانا. هبتدي بقى ايه، اوسع السكه اللي هدخل فيها الرجلين، وهنبتدي ندخل الرجل بتاعته كده ونعملها عكس عكاس. بصوا شايفين اهو تمام. اضايق بقى اكتر اروح عامله ايه بخله. بصوا شكل الحماميه عامل ازاي، السمانه قصدي، معلش. شايفين شكل السمانه عامل ازاي اهو، بالخله كده، او اللي هي الستيكس بتاعت الشيش طاووق اللي هي الصغننه دي، اقفل على رجليها بس كده كويس عشان ايه تاخد في السوا الضمه. شايفين اهو. ادي السمان بتاعنا. طبعا هكون حاطه حل على النار، بس هقول لكم بقى على حاجه تانية. هنا بقى ده يا جماعه اللي هو الايه، السمان المشوي لو انتوا عايزين تشوه، رائع رائع رائع. ميه بصل وافتحه من الظهر، واحط في ميه البصل دي معلقه صغيره من صلصه الطماطم اللي هي بتاعه البرطمانات، ورشه من البابريكا، وملح وفلفل اسود، ورشه من الجنزبيل، بس مش اكتر من كده. وطبعا خل وليمون. التوابل يا جماعه انا بحس دايما ان التتبيله ما ينفعش اقول لكم تتبيله تمشوا عليها، التتبيله دي مزاج. في اساسيات بنحطها لازم، اللي هو الملح والفلفل ده اساسي، ميه البصل، الخل والليمون. ممكن بقى نحط بقى اي اضافات تانية زي ما انتم عايزين. تمام. هسيبها برضو ايه تدبل كده، تدب يعني تتبل كويس لحد ما انا اكون سلقت الحمام السمان بتاعي. هننزل بقى في السمان، هنحطه في ميه مغليه، محطوط فيها ايه، محطوط فيها بصل ورق لورا، حبهان، ممكن كمان تحطوا طماطم، تحطوا جزر زي ما انتم عايزين، تمام. وهبتدي احط بس برضو زي الحمام، بنعمل هنا برضو معامله الحمام، ما ينفعش نملى الحله كلها سمان، برضو بنحاول نديله مسافه كده عشان ايه يستوي. تمام اهو. ادي شكله بعد ما اتسلق. بصوا الجمال، شايفين؟ طبعا لو واخدين بالكم في حته من الجلد كده اتعملت ليه، عشان الستيكس انا ما خدتش بالي، كنت المفروض احطهم بالطول، انا عكست، فالستيكس دخلت في الجلد ايه، فتحتهولي. بس الحمد لله جت بسيطه، هي واحده بس اللي جت بسيطه يعني، عشان انا بصراحه ما سمعتش الكلام، ما حطيتش 3، انا حطيت ال4 وقلت اخلص. كان المفروض ان الحله تاخد معايا يا 3 يا 2، انا حطيت ال4 وقلت مره واحده. فاحنا نعمل في حله واسعه علشان نتجنب حاجه زي كده تحصل. هبتدي بقى افك الستيكس بتاعتي. بص اللحمه اهو مستوي زي اللي انا عايزه اوريه لكم. هبتدي بقى احطه كده وفي زيت غوي، ممكن تعمله في طاسه زي ما انا عامله كده، او في حله مليانه زيت عشان يطلع لونه زي بتاع المحلات بالظبط. وهو ان شاء الله بصوا هيطلع. عايزه اقول لكم على نصيحه، ادهنوا لبن عشان يطلع لونه حلو كده. انا جبته دهنت دهنه لبن وحطيته، ده من غير دهنه اللبن. بصوا فرق اللون عشان تبقوا بس عارفين، اللي من غير اللبن بيطلع كده، لكن اللي باللبن بيطلع لونه زي بتاع المحلات بالظبط، ما فيهاش كلام. خلصنا خلاص السمان بتاعنا المحشي، هنيجي على السمان المشوي. خلاص حطينا صينيه،
او طاسه، اي حاجه ما تكونش بتلزق، وهبتدي انزل واسخنها كويس جدا، واحط فيها حوالي معلقتين زيت، وابتدي انزل السمان بتاعنا. سمان المشوي ما بيكملش 10 دقايق وتكون استوى. بنحطه كده دقيقتين على نار عاليه يا دوبك ياخد لون، نقلبه الناحيه التانية، وبرضه نفضل كده يعني هوا من الهوا. هفضل انا كل دقيقتين اقلب على اتجاه عشان يبقى اللون بتاعه حلو ومميز جدا. بس ولا اسهل ولا ابسط من كده في السمان المشوي. بصوا اللون بتاع السمان المشوي يا خبر ابيض. بصوا بقى شايفين السمان عامل ازاي؟ ادي المحشي اهو، طبعا شويه ملوخيه وكل حاجه. جربوه على فكره، موفر جدا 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 في العزايم، بدل ما نعمل فراخ حشو، بدل ما نجيب وراك. حلو السمانه، مشبعه جدا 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 فوق ما تتخيلوا.